الله معكم أحبائي. يوم الاثنين الساعة تقترب من 7 مساء بتوقيت الخليج، مروحية هجومية أمريكية من طراز أباتشي تنفذ دورية فوق مضيق هرمز، أكثر الممرات أهمية في العالم. فجأة انقطع الاتصال والمروحية سقطت في البحر. خلال دقائق تبدأ غرف العمليات العسكرية في واشنطن وطهران والخليج بالاستنفار. ما حدث خلال 36 ساعة التالية تحول الأخطر تصعيد عسكري مباشر بين إيران والولايات المتحدة منذ اندلاع الحرب الأخيرة. في هذا الفيديو سنتابع تسلسل الأحداث بشكل منطقي، كما جرى من سقوط الأباتشي إلى الضربات الأمريكية داخل إيران، ثم الرد الإيراني الذي امتد إلى 3 دول في المنطقة. تابعوا التفاصيل حتى النهاية. كانت المروحية الأمريكية تنفذ دورية فوق مضيق هرمز عندما سقطت في البحر قرب السواحل العمانية. السؤال الأول الذي واجه القيادة المركزية الأمريكية كان بسيطا وهاما في آن واحد: هل نتحدث عن حادث تقني أم إسقاط متعمد؟ خلال ساعات نجحت قوات الإنقاذ الأمريكية في تحديد موقع الطاقم وانتشال أفراده، لكن الحدث الأبرز كان استخدام مسيرة بحرية تابعة للقوات الأمريكية للمشاركة في عملية الإنقاذ، في سابقة وصفت بأنها الأولى من نوعها في تاريخ الجيش الأمريكي. مع ذلك بقي السؤال الحقيقي بلا إجابة: من أسقط المروحية؟ لاحقا أفاد مسؤول أمريكي بأن التحقيقات أشارت إلى إصابة الأباتشي بواسطة طائرة مسيرة إيرانية، مع استمرار الجدل حول ما إذا كان الهدف متعمدا أم لا، يعني هذا الاستهداف. فيما يتعلق بقرار رد الأمريكي، بينما كانت التحقيقات مستمرة، كانت واشنطن تتحرك بسرعة. في اليوم التالي أعلن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب أن إيران مسؤولة عن إسقاط المروحية، مؤكدا أن الولايات المتحدة سترد على الهجوم. بعد ساعات صدر الأمر العسكري، وعند 5 مساء بتوقيت الساحل الشرقي للقوات يعني للأمريكيين الولايات المتحدة، بدأت القوات الأمريكية تنفيذ عملية عسكرية ضد أهداف داخل إيران. استمرت الضربات عدة ساعات. أما الوصف الرسمي للعملية فكان ردا متناسبا على عدوان إيراني غير مبرر، لكن طبيعة الأهداف المختارة كشفت أن واشنطن أرادت توجيه رسالة عسكرية دقيقة أكثر من رغبتها في فتح حرب شاملة. وفيما يتعلق بالولايات المتحدة، فما الذي أعلنت أنها استهدفته؟ ركزت الضربات الأمريكية على شبكات الدفاع الجوي الإيرانية المحيطة بمضيق هرمز، وشملت مواقع الرادار والمراقبة، محطات التحكم الأرضية، منظومات الدفاع الجوي، ومراكز القيادة والسيطرة. يعني بحسب المصادر الأمريكية كانوا يتحدثون عن 20 موقعا عسكريا. في المقابل كان الإيرانيون قد تحدثوا أنه جرى استهداف خزانات مياه في أحد المناطق، ما أدى إلى انقطاع المياه عن إحدى المدن. طبعا فيما يتعلق بالإعلام الإيراني كان قد تحدث عن انفجارات في جزيرة قشم، في ميناء سيرك، في جاسك، في بندر عباس. الضربات تشير إلى أن واشنطن لم تستهدف القوة الصاروخية الإيرانية أو البنية العسكرية الاستراتيجية الكبرى، بل ركزت على شل قدرة إيران على مراقبة الأجواء وتعقب الطائرات الأمريكية فوق المضيق. بمعنى آخر، كانت العملية تهدف إلى إعماء الرادارات الإيرانية أكثر من تدمير الجيش الإيراني. وفيما يتعلق بالرد الإيراني، لم يتأخر الحرس الثوري، أعلن إطلاق هجمات بطائرات مسيرة وصواريخ ضد أهداف أمريكية في عدة دول بالمنطقة، وشملت الأهداف مقر الأسطول الأمريكي الخامس في البحرين، قاعدة علي السالم الجوية في الكويت، وقاعدة الأزرق الجوية في الأردن. كما أعلن الحرس الثوري استهداف 21 موقعا أمريكيا وتدمير 4 منها، إضافة إلى إسقاط طائرة أمريكية من طراز MQ-9 فوق الأراضي الإيرانية. أما على الأرض فجاءت ردود الفعل الإقليمية سريعة. في الأردن أعلن الجيش اعتراض 5 صواريخ إيرانية. في الكويت جرى تفعيل منظومة الدفاع الجوي للتعامل مع أهداف جوية معادية. أما في البحرين فقد أظهرت مقاطع مصورة لحظات إطلاق صفارات الإنذار قرب القاعدة الأمريكية. وطبعا كما تلاحظون، هذه الدول كما كانت قد تعرضت لضغط كبير كما اعتبر الإيرانيون، فيما هذه الدول تقول أنها تعاملت مع الأمر وتصدت. ولكن ما الذي يعنيه كل هذا؟ هناك 3 أسئلة رئيسية تسيطر حاليا على غرف العمليات. أولا، هل كان إسقاط الأباتشي متعمدا؟
إيران نفت تنفيذ أي هجوم مباشر في مضيق هرمز، لكن تصريحات وزير الخارجية الإيراني تركت الباب مفتوحا أمام احتمالات متعددة، عندما أشار إلى أن القوات الأجنبية القريبة من الحدود الإيرانية معرضة دائما للحوادث أو الأخطاء أو النيران المتقاطعة. ثانيا، ماذا سيحدث للمفاوضات؟ المفارق أن الحادثة وقعت بينما كانت واشنطن تتحدث عن اقتراب اتفاق نووي جديد مع طهران، وما نسمعه منذ فترة طويلة. ثالثا، ماذا عن دول الخليج؟ إيران وجهت تحذيرا واضحا لدول المنطقة بشأن السماح باستخدام أراضيها أو قواعدها في أي عمليات عسكرية ضدها. وفيما يتعلق بالخاتمة، إن أمكن القول خلال 36 ساعة فقط تحولت حادثة سقوط مروحية واحدة في مضيق هرمز إلى سلسلة من الضربات المتبادلة بين الولايات المتحدة وإيران. ضربات أمريكية داخل الأراضي الإيرانية، رد إيراني امتد إلى البحرين والكويت والأردن. لكن السؤال الأهم، هل وصل الطرفان إلى سقف التصعيد أم أننا بداية مرحلة أخطر في الخليج؟ ما رأيكم أحبائي؟ أتمنى من حضرتكم كتابة آرائكم في التعليقات، وشكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.